سلام سلام بنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه تنظفوا بها الكوكوط تاعكم، تخرج روعه، تخرج تشعل تقول شريتوها جديدة. وصفه سحريه بمكونات بسيطة موجودة في كل بيت. بقاو معايا لاخر الفيديو. هنا البنات عندي صابون حجره ولا صابون، اي صابون طرف، سكرفجوه، ديروه معاه كاس ماء وحطوه على كيما نقولوا حنا على نار. هنا البنات هذه هي الكوكوط تاعي اللي حنظفها. الوصفة هذه سحريه وتخرج لكم الكوكوطه تاعكم تشعل شعيل. هنا البنات، كيما راكم تشوفوا، هذا هو الخليط تاعنا تاع الصابون والماء اللي حطيناه على النار. حركوا مليح حتى يذوب هذاك الصابون. بعدها، شوفوا البنات، لكان انا عندي مركز تاع القارص. هو البنات حكموا حبه تاع قارص، ديروها في الروبو مع كاس تاع ماء، رحيوها مليح وزيدوها عليها في بلاصة هذا، وبعدها زيدوا فنجان صغير تاع كوكا كولا. هذا ما كان البنات، ما فيها والو، المكونات تاعها بسيطة جدا. خلطوا المكونات، خليوها حتى توليه كي العجينة كما راكم تشوفوا البنات، وحدها وحدها تتلم. ودهنوا الكوكوط تاعكم ولا اي حاجة حابين تنظفوها، خليوها يا ربي 10 دقائق ربع ساعة، حك ارواحو حكوها. ساهله في التنظيف، ما تتعبكمش. ليه يطير هذاك الخماج، ليه يتنحى. حكوها كما راكم تشوفوا، وعاودوا ديروا لها جراء بليزيس نورمال. هذا ما كان يا البنات، احسن ما تروحوا تشريو، كيما نقولوا حنايا هذوك المنظفات ولا هذوك لي برودوي هذوك، منها اقتصادية، منها توجد ليه بالخف وما فيهاش طول، كيما نقولوا حنا التعب كيف الحكان ولا تيت سويت يطير بربي ان شاء الله هذاك الخماج. هذه هي الكوكوط تاعنا يا البنات. شوفوا حتى الاوساخ هذوك اللي كانوا في الذرعين تاع الكوكوط كيما راكم تشوفوا كامل تنحاو كيما راكم تشوفوا يا البنات. ان شاء الله يا ربي تكون هذه الوصفة عجبتكم، وما تنساوش تجربوها وتردوا لي بالخبر، باسكو هذه الوصفة بزاف هايلة، صدقوني بزاف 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 هايلة وسهلة. هذه هي البنات، نقول لكم باي باي، فيديو قادم ان شاء الله.